ولك لو شايف الصار قبل شوية. اي والله صار. كنت نازل تقييم وخايف ومكمبر البيت، كانوا يبشون علي 10 لواعيب طبق. هاي شنو تقبيطه كاملة؟ ادري بوشيلك بكوستر. لا مأجرين كيات 2 من جراج العلاوي. شو كأنك ما مصدق شنو قصدك، انا كذاب؟ لا حشاك من كذب، كمل. خويا ويطبون نص من الشبابيك ونص من البيبان، وبقية تريتوا علي من السطح وسموكات وحرقات وقلبوها قلاب. اقول لك هذول القوات الخاصة. لا الفرقة الذهبية طبعا. انت عبالك جاي تكذب عليك. لا يا معود مصدقك، بس كمل. ما اطول عليك، وقعت الاول، وقعت الثاني، فنشت الثالث بالنية، طيحت 2 جوا بالحارقة، حرقت واحد، كان يبقى اخير واحد وخلص الطلق. اي وش سويت له؟ قلت له اسمع طلق خلصت، تعال نكمل fight بالشارع. كان يطلع بيتهم قريب، اخذ التاكسي ورحت له، طلعوا لي الفرع مالتهم كلهم وانا اوقع بيهم هناك واخوي الصغير يفنش. هذا شو طردني، بس لا عباله جاي يكذب علي.